في علاقة كثير قوية بيني وبينه. أكيد في حب. أكيد. عم تحشش يا ابني؟ جنيت؟ شو؟ لحظة، هلا أنت مغروم بوحدة مغرومة بواحد تاني؟ بك شي يا زلمة، شو قصتك؟ If you don't wanna fuck, fuck off. شو بك يا ماما بتضلك مستعجل؟ نيكولا؟ هذا تبع ال stage تبعولك، أنا من بدي كفي له عن نص الباقي تبعه. اطلعوا لي ولا برير. إذا عندك بسينة مربيها تزركها بالزاوية بتغير مشاكل. شو عم تشبهنا البسينة؟ هذا مش شغلك! بيت الشغل عندي مش عندك! كتار ناس بيقدموا دم وقت حدا بيصير معه accident، مش معناتها هالشي صار في علاقة بيننا وبين الشخص الآخر. الو، تعال بسرعة شوف انت. لوين؟ ايه بتخيل؟ شو بدك فيها؟ اهم شيء نفرموا للاخ المنيوب. حياة حياة هارون الرشيد هون. قعدنا عم نحكي مع بعضنا. نعم، شو مصيبتك انت؟ شو اللي ممكن يهزك اكثر من انه تعرف انه بنتك بالمستشفى؟ انا شو عم على حالك وليه؟ Come baby. البنت هي ملاك يا حبيبي، ملاك اسود.